والله غير انا تخلقت باش نسماط، راح نريحو نسماطو هكا الاوباش. ها صمتنا على كاع العباد. دوكا وقت الفيفا، جدلت الفيفا، راك تعرف ما عندنا فارغين شغل يا حنا. ça y est، دوكا les messages، les commentaires، راني في لكم الايميل تاع الفيفا، اللي عنده ايميل يدخل، تويتر، فيسبوك، انستغرام، تيليجرام، اي عفسه، اي عفسه تكزيستي بيروحوا الفيفا. اليوم راح تبان باللي سماطه تخلقت في الجزائر هكذا. حنا اصمت شعب في العالم، هذه لازم تفكرها. كل ما تجي ما تكتبش commentaire ولا تفكر باللي انت صامت وباسل وزبل. السلام عليكم. راني pourtant راني حاير في ال journaliste هذاك اللي دار فيديو اسمه مشاكره ولا مشاكريه ولا عفسه هكا، علاه ما طلقهاش direct في تويتر؟ قال لك عندي les preuves audiovisuelles. façon انا ال but تاعي ماشي يتعاود الماتش، والله ما ال but يتعاود الماتش. زعما كي شغل هكا اسماط، انت ما عندك ما دير، عندك امل ولا ما عندكش امل؟ سماط مليحة سماطه، والله صدقني غير ما كاش كيما سماطه في الدنيا هذه. كي تسماط تحس بواحد ال satisfaction هكذا، تفهم، واحد تكون satisfait كي تسماط، فاهم، واحد ال plaisir في سماطه هايل. ومع كل هذه السماطه ما تنساش باللي la machine العشية راه يطلق titre عظم bien. كاين حاجة طلع ال moral، public تاعي entre parenthèses باقي يهبط لهم ال moral.